السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم سنتحدث عن درس كما وعدناكم. سنتكلم عن ارتفاع تحليل CRP للمرأة الحامل. يطلب طبيب النساء والتوليد إجراء تحليل CRP للحامل للتأكد من مستوى الالتهابات في الدم، خاصة عند الشكوى من آلام في منطقة الرحم أو الجهاز التناسلي، ذلك نتيجة الإصابة بالتهابات ميكروبية التي أبرز أعراضها ظهور آلام عند التبول والتهابات في المهبل وفي اللثة، خاصة خلال الشهور الأولى من الحمل. يعرف تحليل CRP للحامل بأنه اختبار البروتين التفاعلي CRP لدى الأم. يعتبر هذا البروتين ضروري وأساسي لنمو الجنين في الشهور الأولى، وعندما يكون تحليل CRP عالي فيعني هذا وجود التهابات لدى الأم قد تعرضها للإصابة بالكثير من المضاعفات خلال فترة الحمل. قد تصل هذه المضاعفات إلى الولادة المبكرة. النسبة الطبيعية لتحليل CRP بالنسبة للمرأة الغير الحامل تكون بين 0.7 إلى 0.9 ملغ على اللتر، وتختلف النسبة من امرأة إلى أخرى حسب المرحلة العمرية، لكن نحو 95% من النساء غير الحوامل تظهر نسبة تحليل أقل من 1.5 ملغ على اللتر، فيما تكون النسبة الطبيعية CRP عند الحامل 1.3 ملغ على اللتر. هذه بالنسبة إلى التي تبدو عالية إلا أنها طبيعية، يحدث ذلك نتيجة لأسباب فسيولوجية تمر بها المرأة خلال مرحلة الحمل، حيث يكون تحليل CRP عالي لدى الحامل مقارنة بالمرأة غير الحامل. ارتفاع نسبة تحليل CRP أثناء الحمل. في الأسبوع 22 من الحمل، أي في الشهر السادس، ترتفع مستويات البروتين C التفاعلي في الجسم الحامل، لكن حوالي 32% من السيدات يعانين من ارتفاع نسبة تحليل CRP أثناء الحمل، حيث تظهر نتيجة تحليل CRP للحامل أعلى من 1.5 ملغ على اللتر. ماذا يدل ارتفاع تحليل CRP للحامل؟ يعتبر ارتفاع مستويات بروتين C التفاعلي أثناء الحمل علامة على الإصابة بعدوى بكتيرية في الجسم. عادة ما تظهر علاماتها البارزة على التهاب اللثة. معظم الحوامل التي تظهر نتيجة تحليل CRP عالي تكون مصابة بالتهاب اللثة الذي يتراوح بين بسيط ومزمن. نأتي إلى تأثير ارتفاع CRP على الحمل. وفقا لدراسات علمية، فإن ارتفاع نسبة تحليل CRP أثناء الحمل أدى إلى ظهور العديد من المضاعفات الخطيرة خلال مرحلة الحمل والولادة، كانت كالتالي: الولادة المبكرة، انخفاض وزن الطفل عند الولادة، تسمم الحمل، والإصابة باضطراب طيف التوحد. حتى الآن لا توجد الكثير من الدراسات التي تفيد بأن اضطرابات النمو لدى الأطفال التي من بينها اضطراب طيف التوحد، لكن هناك دراسة أوضحت أن المستويات المرتفعة من CRP للحامل، والتي قد بلغت نسبة أعلى من 5.84 ملغ على اللتر خلال الثلث الأول من الحمل لدى 32 إلى 43% من الحوامل، كانت سببا في إصابة الأجنة باضطراب طيف التوحد. تحليل CRP عالي. عند ارتفاع تحليل CRP فإن ذلك علامة على زيادة مستويات الالتهابات في الجسم، ويشار إلى زيادة مخاطر الإصابة بأمراض القلب والأوعية الدموية وداء السكري من النوع الثاني. أما عند ارتفاع نسبة تحليل CRP أثناء الحمل علامة على التهابات تؤدي إلى مضاعفات في الولادة المبكرة، يحدث ذلك نتيجة خلل في وظيفة بطانة الأوعية الدموية التي تؤثر على تطور المشيمة بسبب ظهور رد فعل من الجهاز المناعي للجسم، مما يؤدي إلى نقص تروية المشيمة، وأيضا مما يؤدي إلى مخاطر حدوث مضاعفات خلال الحمل والتأثير على تطور نمو الجنين، بالتالي زيادة مخاطر الولادة المبكرة. نصائح عند ارتفاع نسبة تحليل CRP للحامل. هناك طريقتان لانخفاض نسبة تحليل CRP للحامل، وهي كالتالي: أولا، النمط الغذائي الصحي يساعد اتباع حمية غذائية صحية
على انخفاض مستويات البروتين التفاعلي C. أفضل الأنظمة التي تسهم في انخفاض مستويات CRP هي حمية البحر الأبيض المتوسط التي تعتمد على الخضروات والفواكه وانخفاض اللحوم مقابل تناول الأسماك. ثانيا، فيتامين C. يسهم تناول فيتامين C في تقوية الجهاز المناعي وانخفاض مستويات الالتهابات في الجسم. قد يوصي الطبيب بمكملات فيتامين C الغذائية. ثالثا، الأدوية. قد يوصي الأطباء المرأة الحامل بتناول أدوية خافضة للكوليسترول نظرا لأن ارتفاع مستويات الكوليسترول يضر بالقلب والأوعية الدموية. كما قد يعطي الطبيب أدوية مضادة لتخثر الدم. هذا كل ما لدينا. أتمنى أن قد وصلنا هذه المعلومات. شكرا على حسن المتابعة. لكم مني كل الود والتقدير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.